السلام عليكم الحبايب ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد ونهار جديد. الحبايب ديالي، اليوم البنات شحال هادي ما درت معكم شي روتين. كنت هكا من داز رمضان دوزت واحد مرضى مورا العيد الصغير، ثالث عيد البنات، مرضت بالحلاقم، السخانه وحريق الراس، مهم كلشي تخلط فيا. اليوم شوية الحمد لله، اللهم لك الحمد. ندير الغدا البنات، تشهينا وتوحشنا اللوبيا، شحال هادي ما درناها. دابا درتها طابت البنات، هانتوما تسلقات، ورجعت عاود كنزيدها الماء باش كنخلعها، ورجعت خزتها الماء ورجعت طابت. الكوكو البنات تحيدوا لها يديها، كنزيد في البوطه تحرقوا لها يديها، زولتهم لها تحيدوا ليها، ماشي مشكل. المهم البنات هنايا قطعت واحد مطيشه، نص ديال البصله لحقاش كبيره، وربعه ديال السنانف ديال الثومه، غنزيدهم على هاد اللوبيا. نديروا لها البنات la sauce tomate، واحد المعلقة ديال la sauce. صافي البنات، هنا عندي الابزار، غندير لها البنات المعدنوس. اللوبيا البنات ما كيجيش معاها القزبر، من الاحسن ديروا لها المعدنوس. انا كنديروا لها المعدنوس كتجي كتحمق. القزبر كيعطي واحد المذاق فشي شكل، ولا خلطوهم ماشي مشكل الا خلطوهم، ولكن كيكون المعدنوس غالب على القزبر، لكن الا ما متوفرش ماشي مشكل. المهم كنديروا لها الابزار التحميره، شوية ديال الملحة، معدنوس، الزيت، كنزيدها مريقه كنردها طيب. المهم البنات درت الزيت، درت المعدنوس، نزيد شوية ديال المريقه، نخلطو نشعلو عليها البوطه البنات طيب مزيان. ايوا صافي، يلاه معايا البنات راني عاجنه، نمشي نقرص الخبيز ديالي. شوفوا البنات على جو صباح كتجي الشميشه وكيجي كيجي الغيام والبرد. المهم قال الجو ديال الشتا. صبنت البنات انايا، صبنت الطلامط، طلعتهم السطح هنايا، المخدات درتهم هنايا، والخاميات وشي حويجات. هانتوما دوك الخاميات راهم ديال بيت النعاس. ايوا وشي حويجات. طلامط البنات طلعتهم السطح هنايا، درت غير شي خديديات، صبنت هنايا، غسلت البندويات ديال الشروق. شوفوا شحال عندها البنات البندويات وما كديرهمش، شوفوا شحال، وهذا غير النص، طيحت واحد طاح واحد راه فاين. شوفوا فين طاحوا، شفتوا قلب المشاكل. قلت لكم البنات عندها هادشي وعندها اكثر منهم باقي للداخل، وعندها دوك ديال القبطاس ديال عندها البانداس ديال سميتو بزاف بزاف وما كديرهمش. شوفوا شحال عندها، كانوا عندها تكرفصوا لها، كتبقى تشد فيهم. ايوا غسلتهم لها دابا شتاف وندخلهم. هانتوما هاد ال rose هادو، هاد البويض تكرفصوا، درت لهم جافيل والتيد وحكيتهم بالشيته. وكما قلت لكم هادو غير النص البنات، شوفوا شحال، شوف هادو غير النص، الاخر طاح انا نجبدو، وباقي عندها لداخل العرم ديال البندويات وما كديرهمش، ما كتبغيهمش، قليل الا دارتهم. شوف هذا فين طاح، وغلف هذا فالتيو هذا. ايوا صافي البنات، دابا غادي ندخل نقرص الخبز، عندي الخبز غندخل نقرصها، وإلا ساليت نطلع البنات نصبر واحد الزربيه ديال الصالون حتى هي. ايوا صافي، المهم الغدا حنا حيدناه علينا البنات كيطيب. ايوا صافي نمشي نقرص الخبيزات، الدار عندي مخمله، خملتها وكلشي، المعينات غسلاهم، ونقرص الخبز وطيب ليا كوكوط. هذيك الساعة الا ساليت نطلع السطح نصبن ديك الزربيه ديال الصالون. ايوا نحيدها عليا باش هكا من نوض نخمل الدار كيكونوا الطليمطات كيكونوا الطليمطات والزرابي مصبنين، غير كنصبغ الدار كنبدا ندخلهم، يعني بلا ما كنكون عاد كنصبن وكلشي. كان دائما كندير هاد القضيه، كنصبن الطلامط قبل ما نبدا نخمل، كنصبنهم ونعمر الخديديات ونخليهم جانبا. ملي كنبغي نخمل شي بيت كنخرج داك البيت بكل شيلو شي بليصه، كنحيدو من الطريق، كنصبغو، نسيق وكنرد كلشي كيكون عندي نصبن من الزرابي، من الطلامط، من كلشي. حتى دابا كذلك صبنت، هانتوما صبنت هادو ديال الصالون، صبنتهم طلعتهم للسطح، وهادو المخدات ديالهم هنايا. ايوا والخاميات ديال بيت النعاس البنات حيدتهم، كانوا تكرفسوا مع ال cheminée، كترجع الدنيا مكرفسه. نتوما البنات الخبز تبارك الله خمر، شوف تبارك الله شحال عجنت. هذا الطحين البنات ديال الزرع، وكنزيد معاه ديك الدقاقه اللي كتكون رقيقه اللي كتكون بحال الطحين. ايوا صافي، عندي هنا النخاله البنات الغليظه، التقريصه الغليظه، ماشي النخاله، التقريصه الغليظة كتعجبني نقرص بها انا، كتعجبني ديك الرقيقه. المهم عندي رقيقه ولكن ما كنقرصش فيها، كتعجبني هادي. صافي البنات، هنايا وجدت المنيدلات ديالي، غادي نقرص الخبيز ديالي نزولها. درت كندير الخبز هكا الايام العادية البنات، ماشي بحال رمضان. رمضان اصلا ما كنعجنوش، كتبقى ليا في الفريغو. المهم ملي كيكون عندك الشغل كتهني من الخبز. نقرصها دابا نزولها من الطريق. شوف تبارك الله كي خمرت. صافي كنطلقها البنات كاملة هكا حتى كنساليها. ملي كنساليها كنبدا من الاول البنات، كتكون ارتاحت صافي، وكنبدا نقرص دغيا كنساليها. واخا الكمية كتشوفوها كبيرة، ماشي كبيرة كبيرة، المهم ما كنحيرش فيها زعما، دغيا دغيا. يلا خليكم البنات معايا. نتوما البنات انا ساليت بالتقراص، قرصت الخبيز ديالي، شوف يديك رجع. صافي غنخليها البنات تخمر. غطيت هكايا بهاد المنيديل هذا عندي خاص به هاد المينطه هادو صغارين، غطيتها البنات بها، عندي خاصة كنغطي بها الخبز. صافي عندي البنات هاد البانيو نغسلهم، نشوفوا الكوكوط. نتوما البنات انا كنخبز هنا الخبيزات ديالي، جات الخبز بلدي، جات كتحمق خفيفة، جات واعرة بزاف. المهم كندير كرمي هنا البنات، كتشد في راسها وكتطلع، وكنرميهم لتحت، كطيب ليا، كنبقى نقلبها كطيب ليا، كنرجع كنرمي هنا. المهم دغيا دغيا كنخبز، دغيا ساليت، بقى لي غير واحد شوية جوج وقيله. المهم البنات هذه هي الاخريه، دغيا دغيا البنات ساليت مع الزايدة في الفران ومقابلاه. ملي كنزيد في الفران كنكون ما عندي ما يدار، الغدا صافي طفيت عليه وبقيت مقابلاها البنات باش دغيا كنبقى نحرك فيها، كنقل ندور فيها ودغيا كطيب. الغدا البنات طفيت عليه، دابا نشاركو معكم. جات اللوبيا كتحمق. رجع شوية ديال الغيامه البنات، الجو ديال الشتا. المهم مرة كتشرق الشمس، مرة كيجي البرودة، مرة كتجي الغيام، الجو ما مركزش على واحد الجهة. شوفوا البنات ما شاء الله كي جات الخبيزات كيحمقوا. صافي خلاص البنات راني ساليت. شوفوا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، جات البنات كتحمق وخفيفه. شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا تبارك الله البنات. دابا صافي البنات، كنخليها تبرد هكايا، ومن بعد كنديرها هكايا في مويكات ونديرها في الثلاجه. هادشي اللي كاين البنات. باقي لي وحيده صغيرة في الفران. باقي لي وحيده ستيتو. طلعت للسطح نجمع هاد الطلام تيبسو. صافي اشتافو. صافي البنات، ها هو الغدا طاب. دابا البنات غادي نحط، شوفوا اللوبيا البنات كيفاش جات، يا سلام سلم. جات البنات كتحمق، خصها غير السوداني البنات، يا سلام. صافي وبقى لها ديالنا الزيتون حار. ايوا صافي، هذا هو الغديوه ديالي المتواضعة. شوفوا ما شاء الله البنات، مع شحال هذه ما طيبناها توحشناها. شوفوا ما شاء الله. يلا صافي، خليكم مع تتمة الفيديو. نتوما البنات طلعت هاد الزربيه سخفتني، طلعتها البنات. دابا غادي نفزكها، كتفزكها الشروق. انا سخفت، جلست مع صبنت وكلشي سخفت. المهم هي ثقيلة، طلعتها البنات. دابا غادي نفزكها كاملة، وطلعت التيد والشيته الرقيقة ديك ديال الصابون هي اللي كتفركها زعما وكتبرد لي فيها الغدايد. هذيك راه هي ستيتوا. طلعت وحده كبيرة. المهم غنضرب لها شي حكاية البنات ونشللها، واكيد ما نقدرش نهزها، نخليها هنا تتقطر حتى يجي راجلي يهزها فوق السور وتنشف مع ايوا صافي البنات. المهم غادي نفزقوها ونفركها ان شاء الله. هادشي تا البنات كتفركها. المهم وسخ كتسخف الزربيه. صبنت البنات هاد الجهة هادي غادي نشللها. même موالفه كنطلق داك ال tuyau ديال البومبا الكبير، فركها لي كنخوي عليه الماء. دابا ما كاينش البنات، البومبا محروقة، عندي غير ال tuyau الصغير كنعمر بسطال عليها، كنصبن شوية بشوية. غنشلل البنات هادي عاد نطلق هادي نصبنها. المهم كتسخف، خصني نصبنها، كنتبع لها شوية جهة بجهة باش كتفرك مزيان. هوب صافي، غادي نخوي عليها الماء نشللها. دابا الجا نقلبها ملي كتقلب الماء ثقيلة ثقيلة. نتوما البنات انا صبنتها وشللتها صافي، نخليها البنات هنا حتى يجي راجلي ينشرها ليا فوق السور. حيت والو ثقيله، سخفتني ديال بصح، غير باش نبقى نقلبها ونحكها، ثقيلة ثقيله. صافي البنات، انا ساليت البنات. المهم تهلاو في راسكم، الفيديو قادم ان شاء الله شارك معكم فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد ان شاء الله. البنات تهلاو في راسكم. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، البرقوق بدا كينور، الغلة كاملة كتنور. شوفوا تبارك الله، هذا البرقوق، داك البرقوق الاصفر، شوفوا تبارك الله كينور كلشي، كلشي كينور. ها نتوما الصفرجل، كلشي. هاد الوقيته ديال الربيع كلشي ما شاء الله كينور. ايوا صافي، تهلاو فراسكم البنات، الفيديو قادم ان شاء الله. انا عييت وتسخسخت مع الشمس، ترخيت ديال بصح. يلا تهلاو فراسكم، bye bye.